تفاجأتي مني صح؟ يعني بصراحة ما توقعت أشوفك زي كذا. ما توقعت تشوفيني أبكي. أكيد أقنعوك إن البكا ضعف وإن إحنا بنات قويات وممنوع نبكي. أنا أمي كانت دايم تقولي نفس هذا الكلام، وأكيد أمك بعد قالت لك. ليتهم علمونا قبل كيف نقدر نعبر عن مشاعرنا ونتضاعف صدق يوم نخبيها. ليتهم علمونا نقول لا، نبكي يوم نحزن ونضحك يوم نفرح. ما يسكتونا في الحالتين. تدرين، أنا دايم كنت أحس إني أتعس واحدة في الحياة، والحين لقيت اللي أتعس. طيب شهد، قولي لي، علميني وش اللي مزعلك؟ الماضي، الماضي اللي شلناه معنا وإحنا ما نعرف عنه ولا شيء، والحين قاعدين ندفع ثمن أخطاء ما نأيت فيها ولا قرار.